السلام عليكم، اهلا بكم ومرحبا بكم في قناتكم ميس بيتي يوسف. كما وعدتكم في الحلقه غادي نكمل لكم البارتيه الثالثه ديال لو سيستيم سيركيلاتوار من بعد ما شفنا لو سيستيم ريسبيراتوار، ومن بعد ما شفنا جوج الحلقات في لو سيستيم ريسبيراتوار تعرفنا فيها اولا على لو سون وعطينا واحد التعريف بسيط على لو سون، وتعرفنا على لي كومبوزيسيون ديال لو سون بطبيعة الحال. من بعد ما شفنا هاد العناصر هادو، دابا ممكن نشوفو شنو هما لا بتيت سيركيلاسيون وشنا هي لا كون سيركيلاسيون، وشنو الفرق بيناتهم يعني كوم كومباريزون، ونشوفو شنو هو لارتير وشنو هو الفين وشنو هو الفرق بيناتهم. نشوفو هادشي كامل فهادشي ما شاء الله بحول الله. يعني الحاجة الوحيدة اللي بغيتكم دابا تعرفو بهادشي هي ان هذا هو لوكور، ولوكور غادي نديروه في الحلقة الرابعة ان شاء الله، البارتي 4. تبعو معنا هي السلسلة وغادي نديرو الاناتومي ولا فيزيولوجي ديالو. وهادو لي بومون كما كتعرفو، وهاد لي بومون هادو تكلمنا عليهم في الاناتومي ولا فيزيولوجي ديالهم في لو سيستيم ريسبيراتوار. سيستيم ريسبيراتوار بطبيعة الحال، من بعد ما شفنا يعني العناصر ديال هاد الشيما هادي، هادو بطبيعة الحال نسيت ما درتكم عليهم، هادو هما لي زورغان، هادو الأورغان اوكي. المهم دابا غادي نحاول انني نشرح لكم اولا شنو هي بتيت سيركيلاسيون، ثانيا شنو هي كون سيركيلاسيون. واخا باش نعرفو هادشي خصنا نعرفو ان الدم اول حاجه كيكون عندنا في لي سيلول، كيوصل لنا لي سيلول يعني الخلايا كتعطي للدم ثاني اكسيد الكربون اللي هو CO2 وكتكتسب O2. هادي عارفينها كاملين، يعني كتجبد هي عندها O2 باش كتخدمو وكتعطيه CO2، هي نواتج انتاج الطاقه اللي قرينا في البكالوريا. دابا من بعد ما كتتم هاد العمليه هادي، الدم المحمل بثنائي اكسيد الكربون كيمشي لنا بهاد الطريقه حتى للقلب، كيدخل للقلب. فاش كيدخل لنا الصون سميتو لو كور، كيدخل لو كور وكيمشي لي بومون. علاش كيمشي لنا لي بومون؟ باش بطبيعة الحال يكتسب O2 اللي تكلمنا عليه في السيستيم ريسبيراتوار. فاش كيعطيه O2 كيجي لنا عاوتاني وكيدخل لنا للقلب، القلب عاوتاني كيمشي وكيوزعو على باقي خلايا الجسم باش تتم العملية مجددا. يعني بطبيعة الحال بكل بساطة هذه هي الدورة ديال الدم كاملة، يعني فيها الكرون فيها البتيت سيركيلاسيون. دابا شنو هي الكرون شنو هي البتيت؟ لو كرون سيركيلاسيون هي فاش الدم فاش القلب كيدخلنا الدم وكيمشي وكيتوزع لنا على عفوا فاش القلب كيدخلنا الدم وكيمشي كيتوزع لنا على الخلايا، كيعطيهم الاكسجين فاش ومواد القيش بطبيعة الحال، وكيجيو من بعد ما كيكتسب CO2 كيرجع حتى للقلب. هذه كاملة كتسمى غران سيركيلاسيون، هي اللي مثل لكم هنا، هذه سي غران سيركيلاسيون. ولكن البتيت سيركيلاسيون ولا سيركيلاسيون بلمونير هي فاش كيجي لهنا كيوصل الدم لو كور محمل بثاني اكسيد الكربون، لو كور كيدخل كيجي لنا لي بومون، ومن لي بومون كيكتسب O2 وكيجي لنا عاوتاني مرة واحدة أخرى للقلب. فهاد الدورة الصغيرة هادي كتسمى بتيت سيركيلاسيون أو لا سيركيلاسيون بلمونير بكل بساطة. دابا غادي نحاول نشرح لكم من بعد ما عرفتو شنو هي بتيت سيركيلاسيون شنو هي كون سيركيلاسيون. بطبيعة الحال هادشي كيتحدد بالمسافة، لأن المسافة اللي كيقطعها لو سون في لو كون سيركيلاسيون راه ماشي هي المسافة اللي كيقطعها في لو بتيت سيركيلاسيون، راه كاين فرق كبير. فمثلا لو سون كيدورنا على كامل الخلايا الجسم، كتعرفوا ان الجسم راه يعني ممتد، وبطبيعة الحال لي فين فيه طوالين جدا، فكيوصلنا مثلا حتى الاخر لي بارتي انفيريور يعني حتى الرجلين، وكيوصلنا عاوتاني حتى لو سيرفو
partie supérieure, le pli partie supérieure. دابا لو بتيت سيركيلاسيون موجودة حداها، علاش؟ لأن كما كتعرفو لو كور كاين غا حدا، لو كور كاين في وسط الصدر، يعني لو ميليو ستيرنو ماشي، وميل شوية لليسار، على هادشي كنقولو القلب كاين في اليسار، ولكن القلب حقيقة كاين في الوسط وميل شوية لليسار. وجا ما بين لي بومون، يعني جا هنا فهاد البارتي هادي وميل شوية لليسار، يعني كيجي فبطبيعة الحال كيكون قريب في البلاصة كيوصل له، فما محتاج امدادات طويلة باش نوصلو لي بومون. عليها كنسميوها بتيت سيركيلاسيون. كنتمنى تكونوا فهمتوا ليا هادي مزيان، هاد النقطة هادي، لأن سي تري امبورطون هاد النقطة هادي نكونوا فهمناها وحيدناها علينا. هادي أول نقطة. تاني نقطة هي لي زارتير و لي فين. بالنسبة لي زارتير وبالنسبة لي فين، بالنسبة لهاد الألوان هادي بعدا باش ما تضرهوش، اللون الأزرق كيعبر على أن الدم في هاد الحالة هادي مليء بثنائي أكسيد الكربون، ويعني ديزوكسيجين. واللون الأحمر كيبين لنا أن هاد الدم مملوء أو غني بالأكسجين، يعني أكسجيني. صافي باش ما تتلفوش معايا، لأن هاد اللونين ما كيحددولناش لي زارتير و لي فين، كيحددولنا غير واش الدم فيه الأكسجين ولا فيه ثاني أكسيد الكربون. دابا غادي نشوفو شنو هو لارتير وشنو هو الفين. بطبيعة الحال أول فرق ما بين لارتير و الفين من أجل أننا نعرفوهم هو أن لارتير كيكون ديما كيدينا من القلب للأعضاء، ديما كيدينا من القلب للأعضاء. هادي أول فرق، يعني لا ديريكسيون ديال لارتير يعني هذا هو لارتير، ديريكسيون ديالو ديما من القلب vers les autres organes، يعني حتى لي سيلول. مثلا هذا كيدينا الأعضاء فهو أرتير، صافي، يعني من القلب كيدينا لي زوطخ سيلول ولا لي زوطخ أورغان، يعني أرتير. هنا فاش كيوصل لي زورغان كيدير لي، يعني كيكتسب CO2 وكيمشي لنا لو كور. فالعكس الفين هو هذا الفين عفوا نكتبو هنا، الفين هو اللي كيدينا من الأعضاء ديما لو كور، يعني هو ديما توجور لو فين هو ديريكسيون ديالو vers le cœur، ديما هو vers le cœur. صافي، يعني عفوا، يعني دابا هذا عندنا كيدينا vers le cœur، يعني هذا سي ان فين، هذا ارتير وهذا فين. دابا هاد من بعد ما شفنا، بعد ما عرفنا ان هذا ارتير وهذا فين، هادو دايرين شنو؟ ملي كيوصل سميتو لو سون لو كور كيمشي لنا من لو كور للبومون، والبومون بطبيعة الحال سي ان اورغان، يعني كيمشي لنا من لو كور للأورغان. يعني شكون اللي كينقلو فين ولا ارتير؟ بطبيعة الحال كينقلو ارتير ماشي فين، لأن هذا في هاد الحالة كان ارتير. ولكن هنا من الأورغان اللي هو البومون vers le cœur، يعني بحال القصة هادي، يعني شنو كينقلولنا لو فين. صافي، دابا عرفنا الاختلاف الأول ما بين لارتير والفين. الاختلاف الأول هو لا ديريكسيون، توجور لارتير لا ديريكسيون ديالو vers les organes، أما لو فين ديريكسيون ديالو vers le cœur. بعد ما شفنا هادشي هذا وهذا هو الاختلاف الأول، غادي نحاولو نشوفو الاختلافات واحدة أخرى. الاختلاف الثاني واللي هو جد مهم هو اللي هو لو فيتاس ولا لا بريسيون. الفيتاس و لا بريسيون والبريسيون هاد جوج ديال لي فاريابل كيختلفو من الفين و من لارتير. دابا في لي زارتير كيعطينا سمي كيديولنا ديما لي زورغان،
صافي. لاغتير كيدينا ديما لي زورغان، والقلب ديما كيضرب بالشاد في لاغتير فاش كيضرب باش كيدي لي زورغان مع لي زورغان بعادين بطبيعة الحال كيضرب بالجهد. فاش كيضرب بالجهد كيكون الفيتاس تري إلفي، يعني الفيتاس في لي زارتير كيكون طالع بزاف، الفيتاس كيكون طالع بزاف. يعني الهبوط هنا تخيلو بحال شي حدورة هوت فيها بسرعة كبيرة. لاغتير متفقين؟ فكيهود بواحد السرعة كبيرة. لي زوطخ اورغان يعني الفيتاس ديالو كيكون طالع، وبالتالي الا كان السرعة طالعة كتكون البريسيون حتى هي طالعة. صافي. يعني الضغط، يعني بطبيعة الحال نتوما الا شديتو مثلا شي تيو وبرونشيتيوه مع الروبيني وطلقتو الروبيني بالجهد، كي غادي يكون الضغط ديال التيو غادي يكون كبير. الماء كيشكل واحد الضغط كبير على التيو لان عنده واحد السرعة كبيرة، ولكن الا طلقتوه غير بشوية غادي يمشي وغادي يشكل تا ضغط، البريسيون ديالو غادي تكون هو هذا. لهذا في الارتير ديما كيكون عندنا الفيتيس طالعة وبالتالي البريسيون طالعة. العكس ديال لو فين، الفين كتكون عندنا طبيعة الحال الفيتيس هابطة وبالتالي كتكون البريسيون هابطة. علاش؟ لان لو فين كيطلع لنا لو سون ديما لو كور. فاش كيديه لنا لو كور كيكون بطبيعة الحال السرعة جد بطيئة. كيفاش؟ لان بطبيعة الحال هذه العودة، طريق العودة ديما كيكون طريق العودة ما كيضخش. هنا كاين واحد الضخ، القلب كيضخ وكيمشي لو سون بسرعة، ولكن في العودة ما كاينش ضخ. راه وصل لهنا بواحد السرعة كبيرة، ولكن فاش وصل يعني راه تباطأت بزاف. بحال دابا انت شديتي واحد الطونوبيله ديال اللعاب وسيبتيها بيدك بالجهد، فاش غادي تسيبها بيدك بالجهد غادي تبقى ماشي بواحد السرعه كبيره، ولكن شويه شويه تبقى كتنقص في السرعه. هكاك ماشي دابا لو سون فاش دفعوا القلب بالجهد مشى بسرعه وصل لهنا صافي غادي يبدا يتبطأ، لان صافي غادي يرجع. هذا طريقه العوده ديالو تكون بطيئه. هنا كيدخلنا واحد العمليه وحده اخرى في شكل. شنو هي هاد العمليه؟ هي اننا كنستعملوا بحال دابا مثلا تخيلوا ان الدم هبط من القلب ومشى للرجل لتحت باش يرجع يطلع. كيفاش خصو يطلع؟ كيطلع بالمساعده ديال لي ميسكل ديالنا، لان الكونتراكسيون ميسكولير كيساعدونا على ان الدم يطلع لنا. هذه من جهه. وكيفاش كيوقع هذا الشيء انا نشرح لكم دابا كيفاش كيوقع هذا الشيء. هنايا في هذا لوفين هي كيكون طالع كيكونوا فيه واحد لي فالف بحال البوابات. هاد لي فالف كيكونوا طالعين الفوق دايرين بحال هكا، كيكون دايرين بحال هكا. تخيلوا نكبروا شويه هاد الفين، نكبروا. تخيلوا هذا هو الفين، تخيلوا هذا هو الفين دي طالع هكا. كيكونوا لي فالف كيكونوا هكا. نتسنى نديرهم بلون مختلف، نديرهم بالاحمر مثلا. كيكون بحال هكا يعني طالعين الفوق بحال هكا. هنا شنو هو الميكانيزم باش كيخدموا؟ هو ان لو سون فاش كيطلع يبقى كيتجمع. فاش كيطلع كيتحل هاد الفالف. كيتحل علاش؟ لان كونتراكسيون ميسكيلير، الميسكل كيتقلص ديال الرجل ديالنا. فاش كيتقلص كيتحل هاد طبيعة الحال هاد الفالف. فاش كيتحل هاد الفالف كيدخل لو سون. فاش كيدخل لو سون بمجرد ما كيدخل كيرجع يتسد هاد الفالف، كيتسد. فاش كيتسد ما كيرجعش يهود لو سون، لانه كما كانش الفالف غادي يطلع لو سون وغادي يرجع يهود. لانه ما كاينش يعني راه نتايا واحد الانسان واقف خدام بالجاذبيه. الجاذبيه ديما كتهود لو سون لتحت، فباش ما يرجعناش لو سون كيتسد هاد الفالف وكيبقى لو سون هنا. باش كيبقى لو سون هنا كيوقع واحد الكونتراكسيون واحده اخرى، كيطلع عاود ثاني. فاش كيطلع كيجبر واحد الفالف واحد اخرى دير بحال هكا. فاش كيطلع وكيدوز داك الفالف عاود كيتسد، وهكذا دواليك. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الجزئيه ديال لي فالف، كيفاش الدم كيطلع لنا من التحت للفوق بمساعده ديال الكونتراكسيون ميسكولير ومساعده ديال لي فالف.
بطبيعة الحال الا كنت ارتكبت شي خطأ في الشرح ولا نسيت على شي حاجة ولا ما فهمتوش، بطبيعة الحال في الكومونتير نبهوني وقولوا لي لا راك درتي هادي، عاود شرح من جديد. بطبيعة الحال غنكون سعيد انني نعاود نشرح. هذه بالنسبة لا ديفيرونس الثانية ما بين لي زارتير و لي فين. قلنا ديفيرونس الأولى هي لا ديريكسيون، ديما لارتير ديريكسيون فيغ لي زورغان، الفين ديريكسيون فيغ لو كور بطبيعة الحال. أما الاختلاف الثاني هو الفيتاس اللي كيكون طالع في لي زارتير، وبالتالي كتكون البريسيون طالعة، و الفيتاس بالنسبة لي فين كيكون هابط كتكون البريسيون هابطة. هذه بالنسبة للفين. واخا كاين الاختلاف الثالث، هذا الاختلاف هذا اللي كيرجع لنا الثلج لا بروفوندور، يعني واش بروفوند ولا سوبرفيسيال. كيفاش بروفوند؟ دابا الا مديتي نتا قدامك غادي تشوف مجموعه ديال العروق مجموعين في يدك، هادوك العروق عباره عن ماذا؟ واش دي فين و دي زارتير. هادوك هما لي فين. علاش لي فين عندنا سوبرفيسيال؟ لي فين عندنا سوبرفيسيال لان الفيتاس ديالهم، الفيتاس ديال السيركيلاسيون سانغين فيهم كتكون هابطه، وبالتالي البريسيون كتكون هابطه. ومثلا انت لا قدر الله تجرحتي، الدم ما كيمشيش ما كيتخسرلكش دغيا، الدم كيسيل غير بشويه لان الفيتاس هابط. فهادوك كاملين دي فين اللي كيكون كيبانوا لك من الفوق، عليها هادوك جاو الفوق سطحيين سوبرفيسيال كيبانوا لك. الا بقيتي تجرحتي في شي واحد فيهم الدم ما كتخسرش بزاف، كتخسر غير واحد شويه لانه كيسيل بشويه. بطبيعه الحال نشرح لكم هاد القضيه هادي بالتيو. الا تلقتوا مثلا التيو نتوما في الدار وتلقتوا الماء مجهد وتقبتي داك التيو، كيف غادي دير الماء؟ غادي يطير من ديك التقبه في السماء. ولكن الا كنتو ترقي الماء غير بشويه واخا تقبو غادي يبقى يسيل غير بشويه، فهمتوني؟ هادشي اللي كيوقع بالنسبه للفين. وبالنسبه للارتير الا بقيتو حتى كاين لداخل الارتير، كاين ما كيبانش كاين لداخل. فمثلا بروفوند، مثلا الى وقعت شي كسيده الله يستر وسميتو وصل لكم مثلا كسيده حتى لارتير وقصت لارتير، بحال التيو اللي طرق الماء مجهد وقصتيه غادي يطير الماء في السماء. هذاك الشيء اللي غادي يوقع لك، غادي يطير داك الدم في السماء لان السرعه زايده والبريسيون حتى هي زايده. من بعد ما شفنا الفرق الثالث اللي هي بان لي فين سوبرفيسيال ديما والارتير ديما كيكون بروفوند، وعطينا لا ريزون يعني السبب علاش. دابا غادي نحاولوا نشوفوا حاولوا نجمعوا الافكار ديالنا ونشوفوا شنو الحصيله اللي وصلنا ليها. اول حاجه شفناها، اول حاجه تكلمنا عليها واول هما لا بتيت سيركيلاسيون والكون سيركيلاسيون، وعرفنا علاش هادي سميتها كون سيركيلاسيون وعلاش هادي سميتها بتيت سيركيلاسيون. هادي ثاني حاجه شفنا هي لي ديفيرونس ما بين لي زارتير والفين، وقلنا ان الارتير كيتختلف اولا كيختلف من ناحيه لا ديريكسيون، يعني لا ديريكسيون ديال لو سان فيغ اش. ثانيا كيتختلف من ناحيه ديال الفيتيس والبريسيون. ثالثا كيتختلف من ناحيه ديال طبيعه الحال لا بروفوندور لا سوبرفيسيال، يعني لي فين كتكون ديما سوبرفيسيال ولي زارتير بروفوند. شنو الحاجه الرابعه اللي تكلمنا عليها؟ ديريكسيون، فيتاس، لا بريسيون، وتكلمنا على لا بروفوندور. كنظن هادشي هو علاش تكلمنا، يعني هادو هما العناصر الاساسيه اللي كيتختلفوا بها. بطبيعة الحال نسينا واحد القضيه ما تكلمناش عليها وهي الحاجه الرابعه وهي اللي ناقصانا، لا فوليوم. الفوليوم كي داير الفوليوم وشنو هو الفرق؟ دابا غادي نشرحوا هاد القضيه تاع الفوليوم. عفوا
باش نشرحو هاد القضية ديال الفوليوم نحاول نستعن بواحد بمثال باش تفهموني. مثلا نتوما الا شدتو مثلا واحد تيو كبير ضخم كبير بزاف، الكاليبر ديالو كبير، وطلقتي الماء وداك التيو درتيه في حدورة، يعني في حدورة فهبطة. الا طلقتي الماء كيف غادي يهود؟ غادي يهود بطبيعة الحال ما غاديش يتجمع كاع، غادي يهود بسلاسة هكا، يعني غادي يهود هكا صافي. ولكن تخيل العكس، تخيل انك طلقتي الماء درتي بداك نفس التيو نفس الكاليبر ولكن طلقتي الماء في العقبة. كيف غادي يبدا كيعمر باش يوصل؟ خصو هذا يعمر كامل، فتا يعمر كامل عاد غادي يوصل ويتفق كاينه ولا ما كايناش. يعني هذا هو اللي كيوقع في الفين والاغتاغ. فالاغتاغ هي كتطلق فيه الماء بطبيعة الحال. فاش كتطلق عفوا فاش الكور كيضرب كيضخ الدم في هذا الاتجاه هذا في الاغتاغ، كيكون بطبيعة الحال واحد الفيتاس واحد البريسيون طالعين. بطبيعة الحال كيتجمعش كيمشي بسرعة في الاغتاغ. فبطبيعة الحال الفوليوم يعني الحجم ديالو كيكون هابط، كيكون ناقص. اما في الفين فالعكس، فالفين عنده لي فالف، وقلنا ان الدم كيبدا يتجمع هنايا، فاش كيوقع كونتراكسيون ميسكولير كيدوز وكيتسد الفالف كيخليش يرجع يهود. عاوتاني كيمشي للفالف الثاني كيوقع كونتراكسيون ميسكولير كيدوز، عاوتاني كيتسد لها وكيخليش يهود حتى كيوصل للقلب. هنا كيوقع واحد التجمع ديال الدم كل مره، فالفوليوم كيكبر، الفوليوم كيكبر كيكون كبير. يعني هذا هو الاختلاف الاخير اللي معنا هذه المره. وكاينين في المجمل 4 ديال الاختلافات. ديريكسيون ديال لو سون بطبيعة الحال، كاينه الفيتاس والبريسيون، وكاينه سميتو الفوليوم اللي هضرنا عليها دابا. وبطبيعة الحال شنو قلنا عاوتاني؟ كاين اختلاف، كاين ديريكسيون، كاين فيتاس، وكاين البريسيون، وكاين الفوليوم. والاختلاف الرابع هو بطبيعة الحال لا بروفوندور ولا سوبرفيسيال، لأن لاغتاغ كما قلت لكم بروفوند، أما الفين فسوبرفيسيال توجور. يعني هذا هو شرح بسيط الاختلافات اللي كاينه ما بين لي زارتير والفين وما بين السيركيلاسيون كونسيركيلاسيون بتيت سيركيلاسيون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مني وديتو بزاف د المعلومات. الا كانت شي حاجه بطبيعه الحال ما فهمتوهاش لي كومونتير، كان شي غلط درتو غير قصد قولوا لي في لي كومونتير. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذه الحلقه وفي هذه البارتيه الثالثه. ان شاء الله عينوني في البارتيه الرابعه، وهذه البارتيه الرابعه غادي نهضر لكم فيها على لو كور، غادي نهضروا عليها ان شاء الله في البارتيه الرابعه، وغادي نشرحوا لو كور، وغادي نشرحوا الاناتومي ديالو ولا الفيزيولوجي ديالو. ومن بعد بطبيعه الحال غادي نشوفوا حوايج واحد اخرين حتى نكملوا هاد لو سيستيم سيركيلاتوار كامل ان شاء الله بحول الله، وتفهموه مزيان باش ندوزو لنوتر سيستيم. شكرا على التتبع ديالكم، والسلام عليكم. بطبيعه الحال ما تنساوليش كيف العاده نشر الفيديو، ديما بارطاجي لا فيديو سيل تو بلي. السلام عليكم. الفيديو الجاي باش يكون ان شاء الله متميز. خليكم دابا، والسلام عليكم.